بسم الله الرحمن الرحيم. قال المتقين يقول أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. حمیم پارا 18 رکوع 6 सूरतें 3 सूरतें मदनिया 3 सूरतें मक्किया सूरतुल अहक़ाफ़ मक्किया 4 रुकू सूरत मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदनिया 4 रुकू सूरतुल फ़त्ह मदनिया 4 रुकू सूरतुल हुजुरात मदनिया 2 रुकू सूरत क़ाफ़ मक्किया 3 रुकू सूरतुल ज़ारियात मक्किया 3 रुकू हामीम पारे में 1 रुकू हामीम पारे के 4 पाँव पहले पाँव में 4 रुकू दूसरे पाँव में 6 रुकू तीसरे पाँव में 3 रुकू चौथे पाँव में 5 रुकू हामीम पारे का 15वां रुकू सूरत क़ाफ़ मक्किया पहला रुकू चौथे पाँव का दूसरा रुकू बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम क़ाफ़ वल क़ुरआनिल मजीद बल अजिबू अन जाअहुम मुन्ज़िरुम मिन्हुम فقال الكافرون هذا شيء عجيب أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد قد علمنا ما تنقص الأرض منها وعندنا كتاب حفيظ قد علمنا ما تنقص الأرض منها وعندنا كتاب حفيظ قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج تبصرة وذكرى لكل عبد منيب ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد والنخل
ميتا كذلك الخروج كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود وعاد وفرعون وإخوان لوط وأصحاب الأيكة وقوم تبع كل كذب الرسل فحق وعيد أفعينا بالخلق الأول بل هم في لبس من خلق جديد ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد وقال قرينه هذا ما لدي عتيد ألقيا في جهنم كل كفار عنيد مناع للخير معتد مريب الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد قال ربنا ما أطغيته الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك سيقول لك المخلفون من الأعراب شغلتنا أموال إنا فتحنا لك
فتحا مبينا أم حسب الذين في قلوبهم مرض ويقول الذين كفروا لولا نزلت سورة ويقول الذين آمنوا لولا نزلت سورة فإذا إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم ولقد أهلكنا ما حولكم من القرى وصرفنا الآيات واذكر أخا عاد إذ أنذر قومه بالأحقاف وقد خلت النذر وقال الذين كفروا للذين آمنوا لو كان خيرا ما سبقونا إليه حميم تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام وما مسنا من لغوب فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبحه وأدبار السجود واستمع يوم ينادي المناد من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير نحن
يوم تشقق الأرض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير نحن أعلم